السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. اليوم جيتكم nouvelle vidéo كنتو طلبتوه مني نتوما اللي كنتو تقولوا لي ورينا les parures de drap اللي ديتيهم معاك في جهازك. واليوم انا راح ن partager معاكم les parures de drap تاوعي هكا باش كامل العرايس يستفادوا ويدوا les idées. هكا البنات، راح نبداو parure de drap اللي ديتو معايا اللي هو هذا ال vert. انا ننصحكم كي تشرو parure de drap شرو حاجة de bonne qualité وخطيكم من هادوك تاع 200 الف ولا 250. هادوك انا ما ننصحكمش بهم parce que جابوا لي واحد cadeau دوك نوريه لكم ولا ما يسواش البنات. alors كي تكونوا رايحين تشرو les parures de drap، الاساس حاجة في الجهاز، انا ننصحكم تدو bonne qualité ودو تاع ترك. انا شريت تاع الترك، ما شريتش تاع من ومن، شريت حاجة شابه. والبنات اللي قادرة تخيط ماذا بها تخيط، علاش لا لا، parce que كي تخيطي راكي رايحة. قلت لكم البنات، كي راكو رايحين تخيطوا، راكو رايحين تشرو tissu و alors là هذوك اللي عندهم اللي يخيطوا لهم ولا في الدار يخيطوا لهم، سما راح تجيهم moins cher بزاف. اشرو tissu ودو خيطوه، تستقام لكم خير وخير، وتاني راح يقعدوا لكم les parures de drap. قلت لكم انايا شريتهم تاع الترك، كنت ديت واحد هكا في ال vert. ادو الالوان البنات parce que راكم رايحين تسحقوهم بزاف بزاف، وتاني les parures de drap مش راح تندموا عليهم. الحاجة الوحيدة اللي ما ندمتش عليها في جهازي، وكنت حابة نزيد اكثر، سما لو كان قدرت راني ديت plus que هادوما. voilà البنات، كنت ديت تانيك هدايا ال gris بزاف تانيك شباب ال gris هذا. هادو كامل يجو six pièces البنات، la housse مع ربعه مخايط تاعهم وال drap. voilà البنات، قلت لكم بزاف شابين les motifs اللي خيرتهم. كنت خيرت قلت لكم هذا ال gris وهدايا ال vert اللي فيه ال blanc وهدايا ال vert، وكنت خيرت تانيك البنات هدايا هذا ال marron بزاف شباب تانيك. شوفوا les fleurs، اللي راح يقولوا لي les fleurs، انا نحب الورد، j'adore les fleurs. وتانيك الورد تاعهم ماشي هذاك الصامت ولا هذاك les غم، non، les fleurs تاعهم بزاف شابين. اذا لقيت لكم les photos راح نحطهم لكم. ماشي تاع الترك، هذوك تاع 200 الف، جابوه لي cadeau، mais يا البنات داير لي كارثه، وتانيك tissu تاعو ما يسواش. كما قلت لكم راح نخليه لكم هو الاخر هكا باش كي تشوفوه تعرفوا وديروا ال différence بينهم وبين هادو تاع الترك. انا زدت شريت هدايا، voilà البنات، هذا كنت خيطته، شريت القماش وخيطته هدايا تاع القلب، بزاف هايل تانيك، même كي تغسليه ماش راح يطلق لك هادو الحموره. وتانيك ال tissu تاعو بزاف شباب. اذا لقيتو فيتنام، اذا لقيتو ال tissu تاع الترك غير شروه وخيطوه. البنات تانيك حن partager معكم هدايا شغل جاي parure de drap، en même temps هو شوية خشين منه couvre-lit. انا يبان لي couvre-lit في هذاك الخشين، parure de drap في هذاك الخشين، ما باش كيفاش نسميه لكم. voilà البنات، قلت لكم البنات هدايا جاي شوية خشين و même temps فيه drap، فيه مخايدو، هذا فيه زوج مخايد وفيه drap وفيه هدايا يبان لي couvre-lit هذا. انا voilà couvre-lit هادوك الخفاف. والبنات هذا هو اللي راني حن partager ه معاكم. قلت لكم بالكو تشروه، هذا اللي جاني cadeau البنات، mais لا علاقة. انا عندي واحد في الغوج وهما جابوه لي في ال grenat، mais ماشي كاع مليح. apparemment كي تشوفوا في الحال كامل الابيض تاعو هذا طلق عليه كامل ولا ماشي كاع شباب، ننصحكمش به. انا كامل هذا tissu تاع 200 الف ولا 250، je sais pas، mais ما عجبونيش. انا هدايا ما عجبنيش. وشوفوا البنات يتحبب، ما باش يداوي يبان لكم، شوفوا يتحبب، تحبب لي كامل. par contre هادوما شوفوا قعدوا هما ما كي تنشريه يخرجوا من الماشينه وتنشر تنفضيه نفضه وحده، كي تخرجيه من الماشينه تنفضيه نفضه وحده وتنشريه راح يقعد هكاك محدد. tissu تاعو بزاف شباب. انا ننصحكم البنات، علاش تدوش حاجة اللي تندموا عليها وما كنتش راح تستفادوا وتقولوا ندمنا اللي ديناهم. انا ما ندمش على parures de drap تاعي، malgré que ديت سبعة les parures de drap. كاين واحد راني مفرشاتو وواحد راهو مغسول، وهادوما عندي واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة وستة راني مفرشاتو وسبعة راهم منشور. كما قلت لكم جبت سبعة mais حاجة de bonne qualité وما ندمتش عليهم، même دراهمهم والله ما ندمت عليهم اللي يعني خرجتهم في les parures de drap. voilà البنات، راح نحي لكم هادو باش نوري لكم تانيك واش ديت. ال plaid. هكا البنات باش كامل تستفادوا وتعرفوا واش تدو واش ما تدوش، surtout هذوك البنات اللي بداو دوك يجهزوا، تسمى دوك اللي يجهزوا وشراو وخلاص طفرت فيكم. mais دوكا اللي راه يجهز وشافت la vidéo تاعي، حبيت نقول لك ما تنسايش ديري اشتراك في القناة هكا، parce que كي راح تستفادي من القناة تاعي، parce que عبالهم كامل البنات اللي بداو معايا من ال début وانا نجهز من قلبي، عطيت لهم كل حاجة من قلبي، كل حاجة درت معاكم la liste مشترياتي، يعني اي حاجة كنت نبارطاجيها معاكم. voilà البنات les plaids، انا كنت ديت هذا ال plaid جاي في ال blanc cassé وفيه les cœurs بزاف شباب. هذا ال plaid نحب نفرشو، نحب نرميه في البونك. وكنت ديت هدايا تانيك الموف، انا نحب الموف تاع deux places هذا تانيت، وتانيك نحب نتغطى به انا حنين. voilà انا نتغطى بهذا والزوج يتغطى بال blanc cassé. هادوما الزوج ديتهم. وتاني قلت لكم تاع الترك ماشي تاع هنايا، هادوما بزاف bonne qualité. و voilà هذه هي la vidéo تاع aujourd'hui، وريت لكم les plaids و les parures de draps. La prochaine fois راح نزيدو نحكو على المخايد وعلى les couvre-lits، les couettes، les cache-couettes ورايي فيهم هكا، باش chaque vidéo راح نعطو لها عنوان باش اي وحده فيكم تكون تلفت لها في الجهاز راح تشوف la vidéo تكون مقسمة ومنظمة باش كامل تستفادوا. voilà البنات، نتمنى انكم عجبتكم la vidéo تاع aujourd'hui. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، وديروا j'aime و commentaire باش كامل نستفادوا. تهلاو في روحتكم، سلام.